واش استاذ كيقريك هو كيشوف من يوتيوب، نشوف انا من يوتيوب وما نقراش كاع عندي. كنت دير développement informatique. فاش دخلت l'école في الاول كان عاجبني الحال حيت كنقرا داكشي اللي كيعجبني، mathématiques financières، كنت كنقرا digital management، كنت كنقرا développement web، développement des applications، كنت كنقرا فهمتي ال hardware واي حاجة عندها علاقة ب l'informatique كنا كنقراو كيفاش تكريي site à zéro. الدراري اللي كانوا كيقراو معايا كانوا جايين داخلين ديك l'école غير باش ياخذوا الدبلوم، عامين وياخذوا الدبلوم وصافي، ما جايينش باش يقراو. donc ال prof ما كانش كيشرح، كان ديما en retard. كان من مع داكشي كان مانتيريسيني، كنت ديما كنكون حنا واحد جوج دراري ولا ثلاثة كنا ديما افونسين مع الاستاذ، ولكن الاستاذ ما كيقدرش يافونسيك بزاف حيت الاخرين ما عارفين والو. حتى لواحد النهار واحد ال prof كنا افونسينا مزيان، تقريبا كانت الشهر الخامس، واحد النهار وعطانا واحد l'exercice. داك l'exercice ما عرفت هو واش جيبو من غير من الويب، ماشي ديالو داك l'exercice، وعطية لينا. هو كي في واحد المادة C# كيشرح لينا وعطينا داك l'exercice باش نديروه. انا ساليت بغيت نقول ليه زعما نمشي للطواليط ولا هذا، فاش نط هو ما شافنيش. اش لقيتو كيدير؟ لقيتو كيقلب على الجواب متبع مع واحد خونا في يوتيوب، استاذ براسو ما عارفش. صافي تما انا تحيات في ديك الفكرة ديال نقرا برا، حيت ما بقيت صابر على داك واش استاذ كيقريك هو كيشوف من يوتيوب، نشوف انا من يوتيوب وما نقراش كاع عنده، ما مشيتش كاع نخلص فلوس. نهار مشيت عند ماما، كان ديك الساعة بدينا في الشهر السادس، وانا نمشي عند ماما قلت لها ما بقيتش غادي نمشي للمدرسه، بقيت غنمشي لديك l'école صافي. قالت لي علاش؟ عاودت لها قلت لها راه الاستاذ وهذا. قالت لي ما يمكنش. قلت لها واش دابا شنو تكذبيني انا باش؟ قلت لها بلا ما تبقاي تخلصي صافي، انا ما بقيتش غادي نمشي، واخا تخلصي راه ما غاديش نمشي. قالت لي شنو بغيتي؟ قلت لها ما بغيت نمشي لاوروبا.